السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان والأخوات، جبت لكم همزة شقة ديال الدراوش في مدينة صفرو، حي بن صفار. المساحة ديالها 70 متر مربع، عندها deux façades وسطح مشروك مع الطبقة اللي تحت منها. بسم الله. عندنا هنايا صالون كما كتشاهدوا، صالون كبير. عندنا جوج بيوت وعندنا كوزينة وعندنا دوش ومرحاض. الصالون فيه جوج شراجم كبار من الالومنيوم. الاشاره، هاد الشقة المساحة ديال 70 متر مربع عدليه، يعني غير محفظه. كما كتشاهدوا معنا هذا الدوش فيه ال faïence تاع السقف. عندنا هنا ال séjour متسعة فيها بلاكار الفوق. هذا هو الصالون كما كتشاهدوا كبير، فيه جوج شراجم الومنيوم كبارين. بسم الله. عندنا هذا البيت هذا كما كتشاهدوا فيه شرجم الومنيوم كبير، الصباغه مزيانه. الا كانت هذه اول مرة كتشاهد هذا الفيديو، ما تنساش تخلينا واحد like وتبارطاجي هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالك، وشكرا. عندنا هنا الماريه كما كتشاهدوا، ماريو في الحيط ديال الخشب، ما تحتاجش تشري الماريو. عندنا هنا مرحاض اعزكم الله، هنا لافابو. بسم الله. هنا عندنا كوزينة كبيرة متسعة فيها شرجم الومنيوم، لافابو، بلاكارات الخشب الفوق والتحت. عندنا هاد ال potager هذا faïence، بلاكارات ما شاء الله. عندنا ال faïence تاع السقف. كاين هاد الشرجم كبير كيخلي كوزينة تهوى. غادي نشوفو السطح. السطح هو هذا كبير ومتسع، مشترك مع الطبقة اللي تحت منا. للمزيد من المعلومات ممكن تتصلوا بالرقم الظاهر في الفيديو. كما كتشاهدوا عندنا la musique في السطح، ها نتوما كتشاهدوا. هذه الباب السطح، باب الحديد. هادو الدروج، الدروج فيهم الشرجم هو الزاوية. عندنا هاد الشرجم هذا التحتاني تا هو. كاين هاد الشرجم، كاين هاد البلاكارات اللي الفوق. ثمن الشقة هو 28 مليون، قابل للتفاوض.